بسم الله الرحمن الرحيم المرتبه الخامس 32. sözün 1. mevqufunun zeylinde ve 20. mektubun 2. makamında izah edilmiştir. الله اكبر اذ هو الخلاق القدير المصور البصير الذي هذه الاجرام العلويه والكواكب الدريه نيرات براهين الوهيته وعظمته وشعاعات شواهد ربوبيته وعزته تشهد وتنادي على شعشعه سلطنه ربوبيته وتنادي على وسعه حكمه وحكمته وعلى حشمه عظمه قدرته فاستمع الى ايه افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها الى اخر ثم انظر الى وجه السماء كيف ترى سكوتا في سكونه حركه في حكمه تلالؤا في حشمه تبسما في زينه مع انتظام الخلقه مع اتزان الصنعة تشعش سراجها لتبديل المواسم تهلهل مسباحها لتنوير المعالم تلألؤ نجومها لتنوير المعالم تلألؤ نجومها لتزيين العوالم تعلن لأهل النهى سلطنة بلا انتهاء لتدبير هذا العالم فذلك الخلاق القدير العليم بكل شيء ومريد باراده شامله ما شاء كان وما لم يشا لم يكن وهم قدير على كل شيء بقدره مطلقه محيطه ذاتيه وكما لا يمكن ولا يتصور وجود هذه الشمس في هذا اليوم بلا ضياء ولا حرارة كذلك لا يمكن ولا يتصور وجود إله خالق للسماوات بلا علم محيط وبلا قدرة مطلقة فهو بالضرورة عليم بكل شيء بعلم محيط لازم ذاتي للذات يلزم تعلق ذلك العلم بكل الاشياء لا يمكن ان ينفك عنه شيء بسر الحضور والشهود والنفوذ والاحاطة النورانية فما يشاهد في جميع الموجودات من الانتظامات الموزونات والاتزانات المنظومة والحكمة العامة والعناية التامة. والاقدار المنتظمه والاغذيه المسمره والاجال المعينه والارزاق المقننه والاتقانات المفننه والاهتمامات المزينه وغايه كمال الامتياز والاتزان والانتظام والاتقان والسهولة المطلقة شاهدات على إحاطة علم علام الغيوب بكل شيء وأن آية "ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير" تدل على أن الوجود في الشيء يستلزم العلم به ونور الوجود في الأشياء يستلزم نور العلم فيها ونسبة دلالة حسن الصنعة الانسان على شعوره الى نسبه دلاله خلقه الانسان على علم خالقه كنسبه لميعه نجيمه الزبيبه في الليله الدهماء الى شعشعه الشمس في نصف النهار على وجه الغبراء وكما انه عليم بكل شيء فهو مريد لكل شيء لا يمكن ان يتحقق شيء بدون مشيته وكما ان القدره تؤثر وان العلم يميز كذلك ان الاراده تخصص ثم يتحقق وجود الاشياء فالشواهد على وجود ارادته تعالى واختياره سبحانه بعدد كيفيات الاشياء واحوالها وشؤوناتها نعم فتنظيم الموجودات وتخصيصها بصفاتها من بين الامكانات الغير المحدودات ومن بين الطرق العقيمه ومن بين الاحتمالات المشوشه وتحت ايدي السيول المتشاكسة بهذا النظام الادق الارق وتفزينها بهذا الميزان الحساس الجساس المشهودين، وان خلق الموجودات المخلوقات المنتظمات الحيوانات من البسائط الجامدة كالانسان بجهازاته، من النطفة، والطير بجوارحه من البيضة والشجر بأعضائه المتنفعة من النواة تدل على أن تخصص كل شيء وتعينه بإرادته واختياره ومشيته سبحانه فكما أن تبافق الأشياء من جنس والافراد من نوع في اساسات الاعضاء يدل بالضروره على ان صانعها واحد احد كذلك ان تمايزها في التشخصات الحكيمه المشتمله على علامات فارقه منتظمه تدل على ان ذلك الصانع واحد الاحد هو فاعل مختار مريد يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد جل جلاله وكما ان ذلك الخلاق العليم المريد عليم بكل شيء ومريد لكل شيء له علم محيط واراده شامله واختيار تام كذلك له قدره كامله ضروريه ذاتيه ناشئة من الذات ولازمة للذات فمحال تداخل ضدها وإلا لزم جمع ضدين المحال بالاتفاق فلا مراتب في تلك القدرة فتتسامى بالنسبة إليها الذرات والنجوم والقليل والكثير والصغير والكبير. والجزئي والكلي والجزء والكل والانسان والعالم والنواه والشجر بسر النورانيه والشفافيه والمقابله والموازنه والانتظام والامتثال بشهاده الانتظام المطلق والاتزان المطلق والامتياز المطلق في سرعه وسهوله والكسره مطلقات بسر امداد الواحديه ويسر الوحده وتجلي الاحديه وبحكمه الوجوب والتجرد ومباينه الماهيه وبسر عدم التقيد وعدم التحيز وعدم التجزي وبحكمه انقلاب العوائق والموانع إلى الوسائل في التسهيل إن أحتيج إليه والحال أنه لا احتياج كأعصاب الإنسان والحطوط الحديدية لنقل السيالات اللطيفة بحكمة أن الذرة والجزء والجزئية والقليل والصغيرة والإنسان والنواه ليست باقل جزاله من النجم والنوع والكل والكلي والكثير والكبير والعالم والشجر فمن خلق هؤلاء لا يستبعد منه خلق هذه اذ المحاطات كالامثله المكتوبه المصغره او كاللغه المحلوبه المعصرة فلا بد بالضرورة أن يكون المحيط في قبضة التصرف خالق المحيط ليدرج مثال المحيط في المحاطات بدساتير علمه وأن يعصرها منه بموازن حكمته فالقدرة التي أبرزت هاتيك الجزئيات لا يتعسر عليها ابراز تاك الكليات فكما ان نسخه قران الحكمه المكتوبه على الجوهر الفرد بالذرات الاسير ليست باقل جزاله من نسخه قران العظمه المكتوبه على صحائف السماوات بميداد النجوم والشموس كذلك ليست خلقة نحلة ونملة بأقل جزالة من خلقة النخلة والفيل ولا صنعة ورد الزهرة بأقل جزالة من الصنعة دري نجم الزهرة وهكذا فغس فكما أن غاية كمال السهولة في إيجاد الأشياء أوقعت أهل الضلالة في التباس التشكيل بالتشكل المستلزم للمحالات الخرافيه التي تمجها العقول بل تنفر عنها والاوهام كذلك اثبتت بالقطع والضروره لاهل الحق والحقيقه تساوي السيارات مع الذرات بالنسبه الى قدره خالق الكائنات جل جلاله وعظم شانه ولا اله الا هو